بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم جبت لكم البنات واحد الوصفة رهيبة، وهي في علاج مجرب لفاقدي حاسة الشم والذوق في ظل هذا الوباء لا يرفع علينا. غادي ناخذ واحد لتر من الماء ونضعه يغلي جيدا، وغادي نضيف ليه القرنفل وحبة ليمون مقطعة أو الحامض، يعني حامضة وحدة، ونقطعوه وغادي نغطيه ونخليه. بعد نشد هذاك البخار ديالو غادي نستنشقه ونشرب من الكأس كل 3 ساعات، وغادي ترجع لنا حاسة الذوق والشم بإذن الله تعالى. الله يرفع عنا هذا الوباء. الوصفة الثانية اللي غنقدم معكم هي هذه. إذا شعرت بالسعال وألم في الصدر وألم في الرأس وارتفاع درجة الحرارة وضيق التنفس، عندك عصير الليمون أو عصير حامضة. غادي نزيد عليه الماء دافئ، غادي نزيد عليه معلقة صغيرة من مطحون القرنفل لمدة 5 أيام، وشفاء تام بإذن الله، لأن هذه الوصفات مجربة البنات اللي حطيت